Un groupe de personnes décide de faire une excursion. Si chacune d'elles verse 150 dirhams, il manque 1500 dirhams. Si chacune d'elles verse 200 dirhams, on rend au groupe 200 dirhams. Déterminer le nombre de personnes et le prix de l'excursion. بمعنى واحد المجموعة ديال الأشخاص قرروا يديروا واحد النزهة. قال لك هنايا قال لك إلا كل واحد يعني كل شخص دفع 150 درهم غادي يخصهم يعني غتبقى ليهم غيخصهم لهذاك المبلغ تخصهم 1500 درهم. إلا كل واحد دفع 200 درهم اون او جروب غادي نردوا لهذيك المجموعه هذاك لو جروب دو بيرسون نردوا لهم 200 درهم. بمعنى حنا مثلا ديتيرميني لو نومبر دو بيرسون اي لو بري ديكسكورسيون. هنا عندنا مجهولين العدد ديال الاشخاص والثمن ديال النزهه. اذا on va désigner par exemple x pour le nombre de personnes et y pour le prix de l'excursion. Le prix يعني ثمن النزهه يعني باش غتقام عليهم التكلفه الإجمالية. إذن هاد التكلفة الإجمالية شحال كتساوي؟ إلا مثلا جينا هاد سي شاكون ديال فيرس 150 درهم يعني كل شخص دفع 150 وحنا مثلنا الأشخاص بإكس. إذن 150 في إكس اللي هي 150 إكس. ولكن قال لك المونك 1500 كتنقص ليهم خصهم مازال 1500 باش يوصلوا للتكلفه ديال النزهه او ثمن النزهه. اذا خصنا نزيدوا 1500. اذا 150 درهم عن كل شخص زائد هذيك 1500 اللي بقات هي اللي كتساوي هاد ايكغيك يعني التكلفه ديال النزهه. حنا ما نديروش ثمن نديرو تكلفه النزهه اللي هي ايكغيك. فوالا. الى مثلا حنا ندوزو لهاد الجمله الثانيه سي شاكون ديال فيرس 200 درهم يعني كل شخص دفع 200 درهم وحنا مثلنا الاشخاص باكس. اذا 200 في اكس اللي هي 200 اكس. اون رون او جروب 200 درهم. بمعنى الا دفعوا 200 درهم على كل شخص غادي يردوا ليهم 200 درهم. بمعنى الا درنا راه 200 في اكس راه ما كتساويش ايكغيك. اذا راه كتساوي نورمالمون غادي تشيط 200 درهم يعني غتولي ايكغيك بلس 200. بمعنى الا دفع كل واحد 200 راه هذيك 200 في العدد ديال الاشخاص يساوي التكلفه ديال النزهه وزايده عليه 200 درهم. الا ردينا هاد 200 للطرف الايسر غتولي ناقص 200. اذا كنظن بانكم فهمتوا. اذا حل ديال هاد المساله هو حل هاد النظمه التي تتكون من المعادلتين 100x بلس 1500 إيكال y 200x moins 200 إيكال y. إذن الشوا دي دو انكوني سوا x لو نومبر دو بيرسون يكون x عدد الأشخاص y لو بري دو ليكسكورسيون يعني ثمن النزهة. سي شاكون دال فيرس 150 درهم إلا كل شخص دفع 150 درهم المونك زعما غتنقص غيخصهم 1500 درهم. اذا 150 فوا اكس عدد الاشخاص زائد هذاك المبلغ اللي خصهم هو الثمن ديال ليكسكورسيون بمعنى الثمن ديال النزهه. الا كان كل شخص دفع 200 درهم غادي يردوا ليهم غادي يرجعوا ليهم 200 درهم. بمعنى 200 في اكس يعني 200 اكس ناقص 200 هي الثمن ديال التكلفه لان راه شايطه 200 نورمالمون هاد 200 هي الا ردينا هنا تكون 200 وهنا غادي نحيدوها. اذا الحل ديال هاد النظمه هي حل المساله لا ميز اون سيستيم ديكواسيون يعني صياغه نظمه المعادلات التي تتكون لا بروميير ايكواسيون 150x plus 1500 égale y et 200x moins 200 égale y. Et maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On doit résoudre le système. Résolution du système. عندنا المعادلة الأولى y كتساوي 150x plus 1500 غادي نديرو حنا غادي نعوضو في المعادلة الثانية مباشرة. إذا المعادلة الأولى نخليوها كما هي 150x plus 1500 égale y. 200x moins 200 غادي نحيدو y في الطرف الايمن غادي نعوضوه ب 150x زائد 1500. اذا 150x بلس 1500. اذا بكل بساطه المعادله الاولى كنحتفظوا بها 150x بلس 1500
إيكال إيكغيك. ألوغ هاد 150 غادي نردوها للطرف الأيسر، غادي نبدلو الإشارة. إذا عندنا 200 إكس ديجا، إذا 150 غتولي موان 150 إكس، وهذيك موان 200 غنردوها للطرف الأيمن غتولي 200. ألوغ 1500 بلس 200. إذا بكل بساطة، إذا 150 إكس بلس 1500 إيكال إيكغيك. 200x moins 150x égale 50x. 1500 plus 200 égale 1700. عندنا x مضروب في العدد 50، إذا خصنا نقسمو طرفي المعادلة على عدد 50. ألوغ لا بروميير إيكواسيون نخليوها كما هي، 150x plus 1500 égale y. La deuxième équation, on va diviser dans chaque membre par 50. Alors x égale 1700 sur 50. نقسمو 1700 على 50 غتعطي لينا 170 على 50 غتعطينا 3، غتبقى لينا 20. 200 sur 50 égale 4. alors 34. إذن alors 150x plus 1500 égale y. x égale 34. دابا اش غنديرو؟ غادي نعوضو x في المعادله الاولى بالقيمه 34. هنا لقينا x كيساوي 34. اذا 150 x اللي هي 150 فوا x غادي نحيدو x نديرو في بلاصتو 34 بلس 1500 égale y et x égale 34. إذا 150 فوا 34 égale à combien؟ نديروها هنايا 34 فوا 15 20 15 17 4 3. alors 0 11 3 4 5. عندنا 0 ديال 150. إذا 5100. alors 5100 plus 1500 égale y et x égale 34. إذا في التالي غنجمعو 5100 plus 1500 غتعطي لينا 6100. alors y égale 6100 x égale 34. x يمثل عدد الأشخاص. x c'est le nombre de personnes. إذا il y en a 34 personnes. 6600 c'est le prix de l'excursion، ثمن أو تكلفة ديال النزهة. دابا نديرو une vérification. اش غادي نديرو؟ غادي نعوضو المعادلة الأولى x ب 34 ونشوفو واش نوصلو في التالي ل y اللي كيساوي 6600. إذا 150 فوا x يعني غادي نحيدو x نديرو في بلاصتو ونعوضو x ب 34 زائد 1500. 150 في 34 ديجا حسبناها كتعطي لنا 5100 و 5100 زائد هاد 1500 اللي كتعطي لنا 6600 هي النيت إيكغيك اللي لقينا. جيد. نعوضو في المعادلة الثانية. alors 200 فوا x c'est 34 moins 200. 200 فوا 34 جوج في 34 هي 68. إذا 6800 ناقص 200 كتعطي لنا 6600 هو العدد ديال إيكغيك. فبالتالي تقدروا تكتبوا إيكغيك. إذا هاد الزوج 34 لو كوب 34 6600 فيريفي لي دوز ايكواسيون، بمعنى الزوج 34 6600 يحقق المعادلتين معا. إذا في التالي استنتاج غنقولوا دونك لو نومبر دو بيرسون اي 34 et le prix de l'excursion est 6600. إذا عدد الأشخاص هو 34 وثمن النزهة هو 6600 درهم. سالينا هاد التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.